السلام عليكم. طبعا هذه حلقة ثانية، ولكن أنا قاعد أسوي اللحم المفروم اللي مساء، فقررت إني أسوي جارليك بريد بس بطريقتي الثانية وايد أسهل. ما تحتاجون إلا زبدة، زين، مارجرين، أنا راح أستخدم مارجرين عادي، ما يكون مشكلة. وتحتاجون هذا، زين، هذا البهار تلقونه بالجمعية كل مكان عادي. شو تسوون؟ تاخذون الزبدة مثل ما انتم شايفين عادي، تحطونها بالمقلة، زين، تاخذون الزبدة وتحطونها بالمقلة، زين. هذا تاخذونه ترشونه على الزبدة بهالطريقة، تذوبونه وتردونه. هذا ذوبناه مثل ما انتم شايفين. تاخذون التوستة بهالطريقة، تشرب الزبدة، طلعونها. تاخذون التوستة تشرب، طلعونها، بس طعمه هو. تاخذون التوستة تشرب، طلعونها بهالطريقة مثل ما انتم شايفين. حلو. تلقون طبعا شي ساعات اشياء من برا، فانتوا بس تأكدوا انه كل مكان فيه طعم الجارليك بريد. رشوا شوية منه من فوق، بس كذي، هو بودر عادي، زين، بس من فوق عشان الطعم. بعدها تدخلون الفرن لمدة 350 حق تقريبا 10 دقايق وتطلعونه على طول.